يا رب العالمين. الله الله صل على طه الأمين. الله الله في كل وقت وحين. الله الله املأ قلبي باليقين. الله الله ثبتني على عند الله اشفع لنا عند الله. يا أبا محمد يا حسن بن علي أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وليها عند الله اشفعنا عند الله يا وليها عند الله اشفعنا عند الله. يا أبا عبد الله يا حسين بن علي أيها الشهيد المظلوم يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وليها